أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. سبحان الله.
فما يكذبك بعد بالدين. ما شاء الله، سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. سبحان الله، الحمد لله. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان الله، الحمد لله. جزاك الله. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر. بسم الله الرحمن أعطيناك الكوثر.
صدق الله العظيم। पढ़े जाओ